اخوان، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم الاخ ديالكم يوسف خالد مع رياضيات ببساطه. كما قلنا قناه نحاول ندرس في ماده الرياضيات بكل بساطه. المهم باش ما نطولش عليكم، في الفيديو اللي فات كنا خدمنا التمرين الاول في الامتحان الوطني دوره 2020 لجميع الشعب العلميه. شعبة العلوم الفيزيائيه والعلوم الحياه والارض والعلوم الزراعيه وجميع العلوم الشعب العلميه والتقنيه. المهم، في الفيديو اللي فات كنا خدمنا التمرين الاول. في هذا الفيديو غادي نخدموا التمرين الثاني اشنو فيه الاعداد العقديه، اللي هو صراحه ماشي شي تمرين صعيب، واخا هو فيه طوي شويه وفيه كالكيل زايده شويه، مي ماشي مشكل. نحاول نخدموه باش بالنسبه للناس اللي بغاو يعرف الاخطاء ديالهم مزيان يستافدوا يعرف الاخطاء ديالهم. بالنسبه للناس اللي عندهم استدراكيه مزيان يستافدوا باش يحاولوا انه يستافدوا. حيت امتحان الاستدراكيه غادي يكون بحال العاديه، نفس الامتحان نفس المنوال نفس الطريقه. ممكن كيتبدلوا غير الاعداد. مثلا ندير لك زائد او كاري ناقص هادي، يقدر يبدل لك هاد العدد ويخلي كلشي يعني نفس اسئله. باش ما نطولوش نبداو خدامين. نعتبر في المجموعة السي المعادلة هذه. تحقق من أن مميز المعادلة يساوي هذه، واخا سهلة هذه، سهلة لينا. نحل حل تمرين دو. مزيان مزيان. حل تمرين جوج واخا. تحقق أن المميز المعادلة لدينا زد أو كاري موان دو عامل للراسينك دو بليس الراسينك سيس عامل لزد بليس 16 إيكال زيرو. مزيان مزيان. السؤال الاول قالنا احسب مميز معادله. دالتا شنو كتساوي؟ هي بي وكاري موان 4 ا سي. الا كانت المعادله كتكتب لنا شكل ا اكس ا بويسونس 2 بليس بي دو اكس بليس سي يكال زيرو، فان دالتا شنو كتساوي؟ هي ا كاري بي كاري موان 4 ا سي. بي شحال كتساوي عندنا حنا؟ كتساوي هاد العدد. شحال كتساوي؟ شحال كتساوي؟ واحد. والسي كتساوي 16. دونك نكتبوها بي وكاري دالتا إيكال هذا أوكاري هي دو أوكاري اللي هي 4 عامل للراسينك 2 بليس الراسينك 6 أوكاري موان 4 أسي ناقص 4 فوا 16. مزيان. عندك هنا معمل ب4 وهنا معمل ب4، إذا نعملو حنا ب4. نعملو ناقص 4 ب4 عامل لي هذه مسابقة هامة. جوج هايا جذر جوج أوكاري هي جوج بليس 2 الراسينك 2 فوا الراسينك 6 بليس 6 ناقص شحال؟ 4 16 شحال؟ 32 64. مزيان مزيان حتى انا مزيان. كتساوي 4 جوج زائد 6 8 ناقص 64 شحال عطينا؟ هي ناقص 56. زائد 2 الراسينك 2 الراسينك 6. مزيان. حنا شنو باغيين حنايا؟ باغي نكون عندنا معامله بناقص 4. اذا شنو غنديرو؟ نحاولوا نعملو بناقص تيكال ناقص 4 عامل لي 56 موان 2 الراسينك 2 الراسينك 6. مزيان. شو معايا هنا جذر جوج هنا جذر 6. هاد 56 خاصنا نكتبوها شكل جذر جوج وجذر 6. وكاري
ياك ناقص 8. واش هو انا 8 شنو كتساوي؟ كتساوي 2 زائد 6. متفقين معايا؟ 8 كتساوي 2 زائد 6. دونك هاد المعادلة شنو عندنا؟ ناقص 4 عامل لي 2 بليس 6 موان 2 راسينغ 2 راسينغ 6. ياك دابا شنو غنديرو؟ هاد 2 نكتبو على شكل راسينغ 2. عندنا ناقص 4 عامل لي راسينغ 2 كاري بليس راسينغ 2 6 وكاري موان 2 راسينغ 2 راسينغ 6. مزيانة. ها دابا حطينا مزيان. وهذا شنو كطينا؟ كطينا مطابقة هامة على شكل ناقص 4. شنو بغينا هو راسينغ 6 موان راسينغ 2 وكاري. وكاري صافي. يعني دلتا إيكال، وكتب لي تا دلتا كتساوي ناقص 4 عامل لي جذر 6 موان جذر 2 كاري. صافي. سالينا كيستيون الأول. دابا ندوزو كيستيون الثاني. استنتج حلول المعادلة. صافي. حنا لقينا دلتا. شحال لقينا دلتا تساوي؟ شوف واخا الا كاع نفرض كاع جاتك السؤال الاول الف صعيب ما خرجتش به ليه، صافي تقدر تفوتي وتخدم به هذه. عندنا تقول ليه السؤال هذا. شوف معايا. لدينا دلتا شنو كتساوي؟ ناقص 4 صغار من 0. دونك تقبل حلين في سي. اذا تقبل حلين في سي. سي هما زاد اشنو كيساوي؟ حنا اي معادلة الا كان دلتا صغار من 0، دلتا صغار من 0 كاين عندنا زاد 1 كتساوي موان بي موان اي راسين دلتا سيغ دو راسين فالو ابسولي دو دلتا سيغ دو. صافي. واش نطبقو؟ زاد اشنو كتساوي؟ موان بي. بي شحال كتساوي؟ هي هادي. دونك غتبقى عندنا بي هي 2 راسين ديال 2 بليس راسين ديال 6 مزيان موان راسين دو دلتا. راسين دو دلتا شحال كيساوي؟ هو شو معايا كيفاش درت بينا هادي. شو معايا. دلتا كتساوي ناقص 4 راسين ديال 6 موان راسين ديال 2 وكاري. ياك شنو كتساوي؟ هاد ناقص واحد ندير بلاصة اي كاري. تعود اي كاري عامل لي 4 راسين ديال 6 موان راسين ديال 2 وكاري. تعود عندنا هي 4 اي 2 اي عامل لي جذر 6 ناقص جذر 2 وكاري. صافي. يلا يعني الراسين ديال ديتا هو 2 اي الراسين ديال 6 موان الراسين ديال 2 سالب. واخا وزاد 2 شنو كيساوي؟ نكملو زاد ابدا. شنو كيساوي؟ كيساوي إلا خصنا نبدو تعود عندنا هي 2 جذر 2 جذر 6 زائد جذر 2 موان يعمل لي جذر 6 موان جذر 2 وزاد 2 شنو كيساوي؟ هو زاد 1 بار اللي هو جذر 6 بليس جذر 2 بليس اي راسين د جذر 6 موان راسين 2. صافي. وحنا سالينا كيستيون 1. دابا ندوزو للتمرين الثاني. السؤال الثاني. نعتبر الاعداد العقديه، وكما كتلاحظوا معايا راه ساهل ماشي شي حاجه صعيبه في الكالكيل ديالها. صافي. يعني كيفاش درنا حنا؟ دلتا صغار من 0 اذا زاد ا كتساوي هادي. نطبقوا القاعده الاساسيه. التمرين الثاني. نعتبر الاعداد العقديه ا اللي هي جذر 6 بلي جذر 2 على زائد اي جذر 6 موان جذر 2. شنو كتلاحظ في ا؟
راه واحد ديك المعادله اللي كان عندنا في الاول، هو العدد بي هو هذا والسي هو هذا. قالك تحقق من ان بي فوا سي بار ايكال ا، واستنتج ان ا سي ايكال 4 بي. مزيان. شنو قال لنا هنا؟ تحقق ان بي فوا سي بار ايكال ا. سهله، ندير ا ونضربها في ندير بي ونضربها في السي بار ونشوفها غتعطيني ا. ماشي شي حاجه صعيبه، غنخدموها. واخا جوج الف، غتقول لي مثلا لدينا بي ولا سي. سي شحال كتساوي عندنا كتساوي الراسينك ديال دو بليس اي الراسينك ديال دو. مزيان. واخا يعني السي بار شنو كيساوي؟ السي بار كيساوي الراسين ديال دو موان اي الراسين ديال دو. شنو كنديرو؟ هذاك اللي قدام اي كنديرو ليه العكس ديالو. كان عندنا بليس كنديرو ليه موان، كانت موان كنديرو ليه بليس. مزيان. واخا شنو بقى لينا؟ بقات لنا دابا بي. بي شنو كتساوي؟ واحد زائد اي الراسين ديال طرو. ديما حطو الامتحان قدامكم باش تفرجوا. ياك دابا نخدمو بي سي بار هي واحد زائد اي الراسين طروا عامل لي الراسين دو موان اي الراسين دو ايكال واحد فوا الراسين دو هي الراسين دو، واحد فوا موان اي الراسين دو هي موان اي الراسين دو، اي فوا الراسين طروا هي اي الراسين دو سيس. علاش؟ لان تلاتة فوا جوج راه هي ستة، موان اي فوا اي هي موان اي كاري. موان اي كاري شحال؟ راه هي ان. موان اي كاري كتساوي واحد، دونك موان اي كاري هي دونك عطينا سيس. بليس الراسين دو سيس. شنو كتساوي هادي؟ كتساوي هي جذر ستة نجمعو مع جذر جوج بليس اي عامل لي جذر ستة ناقص جذر جوج. صافي. اذا بي سي بار كتساوي شحال؟ ا. نمشيو دابا للتتمة ديال السؤال. شنو قال لنا؟ ثم استنتج ان ا سي فوا 4 بي ا سي ايكال 4 بي. يعني من هذا استنتج ان هذه هنا فين كيبقى السؤال، يعني من هذا استنتج هي هذه. كملنا. إذن قال لنا هنا ثم استنتج ان ا سي تساوي 4 بي. مزيان. استنتج هذه. شو معايا هنا؟ هي كان عندنا حل واحد اللي ممكن يقدر يطيح في اي تلميذ، هو انا دير هذه فوا هذه وتحاول تبينها بداله 4 بي. شو معايا هذه هذه يعني طويله شويه وفيها خدمه زايده. فيها خدمه زايده علاش؟ انك مثلا فاش غتخدم بهذه راه عطاك جذر جوج جذر ستة، عطاك شويه في الكالكيل، غتجيك مريضه في خدمتها. ملي كاين واحد الحل بزاف. حنا ديجا عندنا في السؤال اللي قبل بينا هذه، نحاولوا هذه نستغلوها. كتساوي بي سي بار. هنا عندنا الا جينا كتبنا بجوجات كتساوي بي سي بار و سي كتساوي 4 بي. الا قلت لك شنو الفرق بيناتهم غتقول لي هذه فيها السي بار وهذه ما فيهاش السي بار، وهذه فيها السي وهذه ما فيهاش السي. دونك شنو غنديرو؟ خصنا هذه نتحولوا بها لهذيك. كيفاش نتحولوا من هذه لهذه؟ نحاولوا نضربوا هنا في السي، نضربوها هنا ونضربوها هنا.
إذا لدينا أ كتساوي بي سي بار، امبليك أن أ سي كتساوي بي فوا سي بار فوا سي، بي سي بار سي. دونك اش بقى لنا؟ خاصنا هاد سي بار سي نبينو كتساوي، غنحسبوها سي سي بار إيكال جذر جوج بليس إي الراسين دو عامل لي جذر جوج موان إي الراسين دو. كيما قلنا راه يعطينا هدا كاري زائد هدا كاري شحال هي؟ شو معايا؟ شحال هي الراسين دو فوا الراسين دو هي دو موان إي الراسين دو هنا بليس إي راسين دو بليس دو موان إي راسين دو بليس إي راسين دو إيكالا كاتخ. إذا سي سي بار إيكالا كاتخ، سي سي بار إيكالا كاتخ صافي. إذا امبليك هادي واحد تستلزم أن أ سي كتساوي بي فوا كاتخ. شوفنا ما طولناش في الجواب، مي إلا خدمنا بطريقة أخرى العادية أن ضربنا شي ضربنا أ وضربنا في سي، يعني تكون عندنا كالكيل صعيبة وغادي في الآخر غادي نلقاو مشكل في التعميل وفي الجمع ديال الراسين. مزيان. دونك حنا دابا وصلنا لهنايا فهمنا هادي. دابا ندوزو للكيستيون الثاني. باء اكتب العدد ديال العقديين بي و سي على الشكل المثلثي. مزيان، كتبهم لي على الشكل المثلثي. بي و سي كتبها لي على الشكل المثلثي. اول حاجه بي و سي راه ساهلين في الكتابه ديالهم على الشكل المثلثي، مازال ا صعيبه نوعا ما في كتابه الشكل المثلثي. اذا باء باء شنقولو هنا؟ عندنا سيدي لك بي كتساوي واحد بليس إي الراسين تلاتة. المنظم ديال بي شحال؟ المعيار ديال بي شحال؟ هو الراسين ديال واحد زائد راسين تلاتة أو كاري تيكال واحد زائد تلاتة هي ربعة. الراسين ديال ربعة هو دو، دونك بي شنو كتساوي؟ هي دو عامل لواحد على جوج زائد إي الراسين تروا سيغ دو. مزيان. شنو هي الزاوية الكوس ديالها كيساوي واحد على جوج والسين ديالها كيساوي راسين تروا سيغ. نفترض أنا نسيت على هاد الزاوية مبقيتش عاقل لها كيفاش نجبدها، كيفاش غندير باش نجبدوها. الرسم الجدول ديالنا شوف معايا، ها الكوس ها السين. شوف هاد الجدول ما يديش مني حتى ديك المجهود زيرو بي سيغ سيس. شوف معايا بي سيغ كات كنبقاو غادي طالعين بالزاوية بي سيغ تخوا بي سيغ دو. ونبداو غادي بحال هكا ندير كلشي على جوج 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 كلشي على جوج. شحال دا من هاد الجدول باش فهمتو؟ أقل من 30 ثانية واخا. نبداو بالنسبة لهنا الكوس نديرو هنا ربعة الراسين تروا الراسين دو الراسين أ الراسين زيرو. هنا العكس الراسين ربعة الراسين تروا الراسين دو الراسين زيرو الراسين أ الراسين زيرو. حنا شنو قلنا؟ الكوس كيساوي واحد على جوج، هذا الكوس هذا السين، والسين كيساوي الراسين تخوا سيغ دو. فين الزاوية الكوس ديالك كيساوي واحد على جوج، والسين ديالك كيساوي هو بي سيغ تخوا، دونك كيساوي دو فوا كوس. صافي. دابا ندوزو للأ، ندوزو للسي.
شحال كتساوي؟ كتساوي الراسينك دو بليس اي الراسينك دو. المعيار ديالنا شحال كيساوي؟ المنظم ديال سي كيساوي هو جوج او كاري زائد دو او كاري. دو او كاري زائد دو او كاري هي 4. هنا راسينك دو او كاري. دونك راسينك دو زائد دو هي 4. دونك المنظم ديال سي شحال؟ سي كيساوي هو جوج تا هو بحاله. ونديرو سي كتساوي نعملو دو راسينك دو سيغ دو بليس اي تيكال. شناهي الزاوية الكوس ديالها كيساوي جذر جوج، والسين ديالها كيساوي الراسين تروا سيغ دو كوس ديالها كيساوي جذر جوج سين هو بليس سيغ كاتر تيكال دو فوا كوس سينوس. صافي. وبالتالي كنكونو جاوبنا على السؤال ديالنا. نمشيو دابا لجيم استنتج ان هادي كتساوي. شوف اول حاجه صعيب اننا نجيبو من هاديك غير 12. علاش؟ انا ما ولكن هنا عطانا واحد القضيه استنتج، يعني مناش نستنتج من هذا وهذا. كيفاش غندير نستنتجوها؟ شوف معايا، شوف لي في هادي كتساوي هادي، وحنا عندنا الشكل المثلثي ديال هادي وعندنا الشكل المثلثي ديال هادي. مزيان، عندنا هادي وعندنا هادي. دونك من هادي نقدروا نستنتجوا حنا كيفاش غنديروا لها. نكملوا. شوف معايا، اول حاجه شنو كنعرفوا حنا؟ كنعرفوا بصفه عامه ان لارغيمون ديال زد كيساوي موان لارغيمون ديال زد بار. مزيانه، ماشي نخدموا بها. دونك حنا عندنا لارغيمون وعندنا لارغيمون ديال سي شحال كيساوي؟ عندنا لارغيمون ديال سي شحال لقينا هو بي سي 4 بدورون 2 بي. وفي نفس الوقت عندنا ان السي يعني لارغيمون ديال سي بار شنو كيساوي؟ هو موان بي سي 4 بدوران 2 بي. مزيان. دونك سي بار شنو كيساوي؟ هو 2 كوس بي سي 4 بليس اي موان سينيس موان بي سور 4. اش كيساوي السي بار في هاد الحاله؟ هو 2. انا نعطيك الطريقه السهله باش تخدم، ماشي غادي تبقى غادي الكالكيل ديالك بالطريقه السهله. اكسبونسيال موان اي بي سي 4. مزيان. حنا لقينا السي بار، وانا نطرو مزيان. دابا ندوزو البي شنو كتساوي؟ لقينا كتساوي هي 2 كوس بي سي هو بليس اي سينيس بي سي 3. يعني بي شنو كتساوي؟ هي 2 اكسبونسيال اي بي سي 3. ياك غتقول لي هاد القاعده من جبناها ديجا حنا عارفين في الكور. قلنا زد كتساوي المعيار ديال زد فوا كوس الفا بليس اي سينيس الفا كتساوي زد بار اكسبونسي اي الفا. يعني اكسبونسي اي الفا كتساوي كوس الفا بليس اي سينيس الفا. واللي ما عرفش ليها يرجع للملخص اللي كنا درنا ديال الاعداد العقديه باش خاصني نكون عارف فيهم. مزيان مزيان. دونك حنا عندنا هادي اعتذر على الخطا اللي هنا. دونك دابا ندوزو لا اشنو كتساوي؟ هي بي فوا سي بار
بي شحال هي 2 اكسبونسي اي بي سيغ 3 فوا سي بار 2 اكسبونسيال موان اي بي سيغ 4. شو معايا 2 فوا 2 شحال هي 4 اكسبونسيال اي بي سيغ 3 موان بي سيغ 4 كتساوي 4 فوا اكسبونسيال. رجع ليا دابا للوسخ. بي على 3 ناقص بي على 4 مقام واحد شحال هو 12 4 بي ناقص 3 بي تيكالا بي سيغ 12 اكسبونسيال اي بي سيغ 12. اذا ا كتساوي هذا نرجعو لشكل مثلثي 4 كوس بي سيغ 12 بليس اي سينيس صافي. راح نسالي دابا التمرين ديالنا السؤال ديالنا صافي. يعني كتب لي الطريقه بسيطه وسهله ماشي شي حاجه سخيفه. ندوزو دابا للكيستيون 3. في المستوى العقدي المنسوب الى معنى متعامد ممنظم مباشر نعتبر نقاط بي و سي و دي التي الحقها على التوالي هي بي و سي و دي، بحيث هاد النقاط اللي عندنا في الاول عندنا سي وعندنا بي وعندنا دي راه هي ار بيسونس 4. هذا ار بيسونس 4 ليكن زد لاحق عام من المستوى وزد بريم لاحق نقطة ام بريم صورة النقطة ام بالدوران الذي مركزه او وزاويته بي سي 12. تحقق أن زد بريم إيكالا 1 على 4 فوا أ. شو معايا شنو كنركزو حنا باش كنبغي نخرج تمرين الدوران؟ هذه زاويته ومركزه. يعني اش نقول لي بصفة عامة الكتابة العقدية للدوران نقول لي ألف بصفة عامة ار الدوران لدينا مو تكتب لي ار والدوران الذي مركزه او وزاويته بي سي 12. هادشي ما كنبغيش كتبوك انا، علاش خاصنا نركزو غير على كيفاش نساليو دغيا. ياك بصفة عامة لدينا بدا ار دوران مركزه او وزاويته بي سي 2 ام بريم هو صورة ام بالدوران ار. صافي. اذا هادشي كيعطينا هنا كيعطينا ان زد بريم موان او يساوي زد موان او عامل اكسبونسيال اي بي سيغ 2 اي بي سيغ 12. يعني زد بريم شنو كتساوي؟ زد شنو كتساوي؟ زد اكسبونسي اي بي سيغ 12 شناهي؟ راه هي كوس بي على 12 بليس اي سينيس بي على 12. واش كتلاحظ مع هادي قارن لي هادي مع هادي، قارن لي بجوجات هادي مع هادي. شنو خاصنا غير 4 باش تعود عندنا هادي. دونك الا ضربنا في 4 لتحت وفوق 4 فوا 4 على 4 مزيان. الا ضربنا في 4 على 4 تعود عندنا هي زد بريم زد سيغ 4 فوا ا. صافي. وحنا سالينا السؤال ديالنا زد فوا 4 خلا. علاش؟ ان هادي كتساوي ا. تقول لي مع ان ا كتساوي. نحاولوا تحلقوا شويه الكتابه. حنا كنحاولوا نزربوا شويه باش نسالي. صافي. ها دابا مزيان. ندوزو لهذا. حدد صورة سي، حدد صورة النقطة سي بالدورة لار. حدد صورة سي بالدوران ار سهلة.
سي بي صورة سي، نديرو حنا سي بريم، سي بريم صورة سي بالدوران ار لدينا بلاس ان بريم غنديرو سي بريم، و بلاس ام غندير سي كتساوي ا سي او 4 فوا سي ايكال ا سي شنو كتساوي 4 بي، هي 1/4 فوا 4 بي، مشات 4 مع 4 تبقى عندنا بي، اذا بي كتساوي سي بريم صورة سي بالدوران ار هي النقطة بي بريم. مزيان، هي النقطة بي. حدد طبيعة المثلث او بي سي، طبيعة المثلث او بي سي. واخا هنا فيها بقى خصك تخدم على دماغك. بالنسبة للجيم حدد طبيعة المثلث او بي سي، حنا ديجا لقينا ان المنظم ديال بي ولا المعيار ديال بي ياك المعيار ديال بي شنو لقينا كيساوي 2 ياك، يعني او بي كتساوي 2، والمنظم ديال سي لقينا كيساوي 2، يعني او سي كتساوي 2. اذا او بي سي مثلث متساوي الساقين. صافي، دابا ندوزو لاخر سؤال اللي هو هذا، بين ان ا على بيسونس 4 كتساوي 128 على بيسونس بي. ا بيسونس 4 كتساوي 128